السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا عليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني أذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم حامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم حامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مختر وآية لهم الأرض ميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسله منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في دلال مبين إن أنتم إلا في دلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يشمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مختلون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجون ومن نؤمره ننقصه في الحلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مخدر فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو حسيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم الذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب عليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا
لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري الشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قدادا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا من المسلمين ومن القاسطون ومن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه قالوا يكونون عليه لبدا قل إنما عدو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وقيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم حجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنقالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال قصيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متقين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان محلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وعسيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة من شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم فرجنا بدخول القبر واختم لنا بالخير والزف واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والصالحين والصالحات
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والصالحين والصالحات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على محمد وعلى آله أجمعين. یا جمیل یا اللہ یا قریب یا اللہ یا عجیب یا اللہ یا مجیب یا اللہ یا رؤوف یا اللہ یا معروف یا اللہ یا منان یا اللہ یا دیان یا اللہ یا برہان یا اللہ یا سلطان یا اللہ یا مستعان یا اللہ یا محسن یا اللہ یا متعالی یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحیم یا اللہ یا حلیم یا اللہ یا علیم یا اللہ یا کریم یا اللہ یا جلیل یا اللہ یا مجید یا اللہ یا حکیم یا اللہ یا مقتدر یا اللہ یا غفور یا اللہ یا غفار یا اللہ یا مبدع یا اللہ یا رافع یا اللہ یا شکور یا اللہ یا خبیر یا اللہ یا بصیر یا اللہ یا سمیع یا اللہ یا اول یا اللہ یا آخر یا اللہ یا اللہ یا ظاہر یا اللہ یا باطن یا اللہ یا قدوس یا اللہ یا سلام یا اللہ یا محیمن یا اللہ یا عزیز یا اللہ یا متکبر یا اللہ یا خالق یا اللہ یا ولی یا اللہ یا مصور یا اللہ یا جبار یا اللہ یا حی یا اللہ یا قیوم یا اللہ یا قابض یا اللہ یا باسط یا اللہ یا مذل یا اللہ یا قوی
یا اللہ یا شہید، یا اللہ یا معطی، یا اللہ یا مانی، یا اللہ یا حافظ، یا اللہ یا رافع، یا اللہ یا وکیل، یا اللہ یا کفیل، یا اللہ یا ذا الجلال والاکرام، یا اللہ یا رشید، یا اللہ یا صبور، یا اللہ یا فتاح، یا اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربنا اغفر لي ولوالدي، ربنا اغفر لي ولوالدي، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وصلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وعلى عباد الله الصالحين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، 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 سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ۔ نبی رحمت رسول اکرم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر، نبی رحمت
رسول اکرم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر، شفیع امت حبیب اعظم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر۔ اور خصال آدم، خصال آدم، جمال موسیٰ، خصال آدم، جمال موسیٰ، جمال یوسف، کمال عیسیٰ، جمال یوسف، کمال عیسیٰ، ہر ایک صفت میں ہو تم مکرم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر۔ نبی رحمت رسول اکرم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر، شفیع امت حبیب اعظم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر۔ اور تمہیں مزمل، تمہیں مدثر، تمہیں مزمل، تمہیں مدثر، تمہیں ہو طٰہٰ، تمہیں ہو یاسین، تمہیں ہو طٰہٰ، تمہیں ہو یاسین، ہے نام نامی بھی اسم اعظم، ہے نام نامی بھی اسم اعظم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر۔ نبی رحمت رسول اکرم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر، شفیع امت حبیب اعظم، درود تم پر، سلام تم پر، سلام تم پر۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم۔ السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم اجعل صلاتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وحاتم النبي محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول رحمة. اللهم ابعثه مقاما محمودا يوقظ به الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما أهلك ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله بكل شيء عليما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤتر متخر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى قهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل حادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم پروردگار عالم حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے توسل سے تیری بارگاہ میں عرض ہے میرے نیک اعمال کو اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت بخش اپنی شان کے لائق ان کا اجر و ثواب عطا فرما اس ثواب کو ہم بندہ نچیز حضور تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طیب و طاہر ذات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے اس کا ثواب جمیع انبیاء و مرسلین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابزادوں صاحبزادیوں پیارے نواسوں نواسیوں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خلفائے راشدین خصوصاً سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم ائمہ اہل بیت اطہار شہدائے بدر و احد شہدائے کرب و بلا صحابہ اکرام صحابیات تابعین تبع تابعین علماء حق اہل سنہ شاہ احمد رضا فاضل بریلی رحمۃ اللہ شاہ احمد نورانی مولانا عبدالستار نیازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مولانا پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب مولانا محمد اکرم رضوی صاحب پیر سید صفدر علی شاہ صاحب حضرت مولانا محمد سعید احمد مجددی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ روح ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہوئے اپنے والد محترم کی روح پرفتو کو آپ کے اپنے دادا جان دادی جان دایا جان جتنے بھی نانی جان ماموں جان ممانی جان جتنے بھی عزیز و اقارب دوست احباب اہل محلہ اہل ایمان اس قبرستان میں مدفن ہے سب کی ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما والد محترم کے جتنے بھی دوست یا الہی اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں اس قبرستان میں ہیں جہاں جہاں دفن ہے سب کی ارواح کو اس کا ثواب پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما خصوصاً والد محترم کی الہی قبر کی منازل کو آسان فرما والد محترم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا والد محترم کی یا الہی عمدہ مہمان نوازی فرمانا والد محترم کو یا الہی اس گھر سے بہتر گھر عطا فرما اس زوج سے بہتر زوج عطا فرما
یا الہی اعلیٰ علیین میں والد محترم کی روح مقدس کو رکھنا، کرم فرمانا، مہربانی فرمانا۔ تو نے الہی پہلے ہی بڑا کرم فرمایا، مہربانی فرمائی، اب تیری بارگاہ سے دوبارہ تیرا کرم، تیری رحمت، تیرے فضل، تیری بخشش کے طلبگار ہیں۔ یا الہی کرم فرما، مہربانی فرما، مجھ پہ رحم فرما، میرے والدین پر رحم فرما، والدہ محترمہ پہ رحم فرما، ان کو صحت کاملہ عطا فرما، مجھے صحت کاملہ عطا فرما، میرے بیوی بچوں سب پر رحم فرما، نیکوں کی ان کو سنگت عطا فرمانا، بروں کی صحبت سے بچانا، بچوں کے مال جان عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمانا، دادا جان کی توسل سے یا الہی ان کی دنیا اور آخرت کو بہتر فرمانا، انہیں وسیع خزانوں سے رزق حلال عطا فرمانا، اور اس رزق حلال سے تیری راہ میں صدقہ اور خیرات کرے، حج و عمرہ کریں، نیک کام کریں، نیک کام کریں، حضور کی یاد میں محافل کا انتظام کریں، حضور پر درود و سلام کی محافل کا انتظام کریں، تلاوت کلام الہی کی محافل کا انتظام کریں، کرم فرما، مہربانی فرما، یا الہی رحم فرما، حضرت محمد مصطفیٰ کے واسطے، سید القولین شاہ انبیاء کے واسطے، مشکلیں حل کر شاہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قائم ہو بدن سے جب کفن کی نسبت چہرے سے آیا ہو، وہیں تن کی نسبت، یا رب میری تقدیر میں لکھ دیتا حشر زہرا علی حسن و حسین کی نسبت، الہی بحق بنی فاطمہ کے بر قول ایماں کنی خاتمہ، اگر دعوتن رد کنی ور قبول، منو دست و دارمان آل رسول، الہی تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذرہائے من پذیر، گر تو مبینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ کنہا بگیر، یا الہی نواس رسول جگر گوشت سیدہ بطول، نور نظر حضرت علی المرتضیٰ، سید الشباب اہل جنہ سیدنا امام حسن و حسین کی والد محترم کو قربت نصیب فرما، صالحین کی قربت نصیب فرما، کرم فرما، مہربانی فرما، سب سے بہتر رحم فرمانے والے مہربانی فرما، ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب هب لي من الصالحين، صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ۔ والد محترم اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو خدارا اللہ اس کی سب کے معاف فرمانا، اور مجھے میری اولاد کو، ان بچیوں کو نیک دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ پر ہمیشہ اپنی رحمت کے دروازے کھول کر رکھے، بخشش و مغفرت والا معاملہ فرمائے، قیامت کے دن حضور کے لواح الحمد کے جھنڈے تلے آپ کو جگہ عطا فرمائے، حضور کے ہاتھوں سے حوض کوثر کے جام نصیب فرمائے، آپ پر مہربانی فرمائے، آپ کے والدین پر مہربانی فرمائے، آپ کے بھائیوں پر مہربانی فرمائے، آپ کے دوست احباب پر مہربانی فرمائے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد مبارک وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا آتویناک الکوثر، انا آتویناک الکوثر، انا آتویناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یا الہی والد محترم نے جو قربانیاں کی تیری راہ میں، ان کو اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت بخشتے ہوئے ان کو ایک قبر کو نور علی نور بنا، فرشتوں کی زیارت گاہ بنا، ہماری ہمیشہ زیارت گاہ رکھنا، ہماری اولادوں کی والد محترم کی قبر کو زیارت گاہ رکھنا، صالحین کو والد محترم کی قبر کی زیارت۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک۔ پروردگار عالم والد محترم پر رحم فرما، والدہ محترمہ کو ایمان والی، شان والی، صحت والی لمبی عمر عطا فرما۔ والد محترم کے حق میں جو دعائیں کر رہے ہیں، ذکر و اذکار کر رہے ہیں، تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی آل پاک پر درود و سلام کے گجرے پیش کر رہے ہیں، ان کو اپنی پاک اعلیٰ اور عرفہ بارگاہ میں شرف قبولیت بخشتے ہوئے والد محترم کے حق میں قبول و منظور فرما، کرم فرما، مہربانی فرما، کرم فرما، مہربانی فرما، کرم فرما، مہربانی فرما۔
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك. قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنة وابوهما خير منه. قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من احب. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعین. یہ الہی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان پیارے فرامین کی برکت سے والد محترم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا. کرم فرما، مہربانی فرما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد. ربی اغفر لی ولوالدی، ربی اغفر لی ولوالدی، ربی اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب بحرمت سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یا الہی والد محترم پر رحم فرما. جتنے بھی سامعین ناظرین ہیں یا الہی ان کے بھی مال جان عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمانا. ان کے لواحقین جو حالت ایمان میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کی بھی کامل بخشش و مغفرت فرما، اور ان کی دعائیں والد محترم کے حق میں قبول و منظور فرما. جو جزاک اللہ، الحمدللہ، سبحان اللہ، درود پاک، یا الہی جو احباب یہ کمنٹس دے رہے ہیں یا الہی ان کے ان یا الہی کلمات طیبات کو اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت بخشتے ہوئے والد محترم کو ان کی برکت سے قبر میں راحت نصیب فرما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. یا الہی حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نلین پاک کے تصدق سے تیری بارگاہ میں عرض ہے. بھائی طلحہ صاحب، حضرت مولانا علامہ محمد اجمل طیبی صاحب، پیر سید فرخ گیلانی صاحب، وقاص علی صاحب اور محمد شفیق صاحب اور دیگر احباب جو الہی جنہوں نے یا الہی براہ راست اس قرآن خوانی دعا کی محفل میں شرکت کی، ان کے مال جان عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. یہ میرے والد محترم کے لیے ہمیشہ دعائیں کرتے رہیں. ہمیں مکہ المکرمہ مدینہ الرسول کی بار بار با ادب و احترام حاضری کی سعادت نصیب فرما. الہی بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایما کنی خاتمہ، اگر دعوتاً رد کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول. لی حمستن اطفی بہا حر الوباء الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ. آمین بجاہ سید الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. آمین.